السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان الأخوات، خبر غير مفرح من إسبانيا ويلفا، اللي تقلب واحد الطوبيس نهار 1/5 مع 6 ديال الصباح. الطوبيس اللي كان على متن ديالو 40 مرأة، يعني 40 ديال العاملات اللي كيجيو كيخدموا، يعني كيجيو كيخدموا temporada، كيجيو لإسبانيا من المغرب، اللي كيجيو باش يخدموا فراولة، يعني فريسة. هاد الحادثة كانت الضحية ديالها واحد المرأة اللي ماتت على الفور، وكيقولوا بأنهم 20 كيقولوا في الأخبار ديال الإسبانيولية بأنهم 20 جريح، وثلاثة منهم في حالة خطيرة. إنا لله وإنا إليه راجعون، وكنتمناو الشفاء العاجل اللي راه في السبيطار، وكنقولوا للأسرة ديال المرأة اللي وقع لها، اللي ماتت، الله يعظم لها الأجر، بركة في روسكم. وبقى فينا هذا الشيء صراحة، لأن الإنسان كيجيك باش يسترزق الله، يخدم على راسو، في الآخر كيمشي ضحية، لأنه هذه هي.